دابا قولي لي، واش عارف واش غنديك ولا ما نديك؟ شريح.
دابا حنا رايحين في كلاس انا مارك البيت الاول كيغدير عارف كيغدير فاش غيماركيو البيت الاول نري ماركو البيت الاول واش نشجعك صراحه اصلا بالله العظيم عاد دابا هذا هو الكرسي دابا ملي غادي ماركيو الاول غنشجعو نقولوا وي وهدف وديما ماروكان فيف لي ماروك هذا البيت الاول غنديرو فيديو هذا البيت الاول دابا غنديرو فيديو دابا غنديرو فيديو هذا البيت الاول نربحو هذا البيت الاول نربحو كاع نخرجو نحيحو برا انا وياك بغيت نديرو فيديو هادي ونخلقو الحماس معاك قلت لك الله يسهل عليكم واحد السيده صراحه كتستحق باننا نشجعوها وكانوا غادي تستافدوا منها كدير داكشي ديال الطبخ اللي غزال روتينات واعرين كنتمنى بانكم تدخلوا لعندها الا كنتو كتبداو سامي وعاتق الله يسهل عليكم وكما كنقول لكم ما فيها باس لا درنا يد في يد وتعاوننا مع بعضياتنا وانا كيعجبني نتعاون مع الناس الله يسهل عليكم اخوتي ها هي القناه ديالها القناه ديالها غزاله ما شاء الله وانا كتعجبني وانا من المتتبعين ديالها وكتستحق باننا نشجعوها والله يسهل عليكم مكرهش المتتبعين ديالي كاملين يدخلوا لعندها وغتستافدوا منها وعندها واحد القناه يعني شنو نقول لكم تصوير طياب هذاك الشيء غزال عندها انا بعدا كنستافد من هذه القناه هذه كنستافد منها وكنتمنى بانكم حتى نتوما تدخلوا باش تستافدوا منها وتحيه ليها كبيره انسانه طيبه الله يعمر ليها الدار وش نقول لكم اخوتي الله يسهل عليكم الا كنتو كتبغيو ساميه وعاتق عندها داك الشيء خطير عندها داك الشيء غزال انا عاد كنشوف بحالي بحالكم كنتمنى الا كان ممكن انا ماشي كنطلبكم تدخلوا لعندها ولكن الا بغيتو الله يسهل ولكن غتعجبكم القناه ديالها صراحه انا عجبني داك الشيء اول مره انا غادي نشوف انا غير شاده التليفون كنصور بل هي دايره شي واد زوين الصراحه لا القناه ديالها غزاله تستحق المشاهده ندخل عندها لانها طلع نشوف وانسانه درويشه الله يعمر ليها الدار داك الشيء علاش انايا عجبني الحال بانني ندعم ليها القناه ديالها وما فيها باس كما كنقول لكم لا تعاوننا مع بعضياتنا راه اجر من عند الله كبيره البنات شكرا لكم بزاف قافي واش مع راسك ما غاديش تفرجي والله الا مشيتي تفرجتي ما غنمشيش يلاه والله ما تجي تفرجي وانا غنمشي للقهوه غنمشي ونسير القهوه اوي اوي حتى والله تتفرج هنا في الحوم عند امي والله ما تفرجش تما يا والله جيت نتفرج في الحوم علاش كذبتي عليا نضحك معاك وصافي علاش دابا كذبتي والله جا بغيت نضحك معاك علاش كذبتي عليا علاش مخلينا لابسه والصبر ديالها وانا حامله وفرحتيني ما نضحكش معاك ما فيهاش باش لديتيني خطفوني انا يعني اللي كاينه ولا شنو الصوره نفسها انت علاش الصوره والله هي ما تمشي
موطور خاسر. حتى ما كاينش ما دايرهاش. موطور خاسر. وكان الموطور مقاد انا نسك غنمشي دور بشي تاكسي باش غنمشي نسافر انا باش نتفرج. الدنيا سبا القهوه تخسر الهضره. تنوض قاعد. يلا يا مشيتي. عيالات كيمشيو للقهوه نوض قاعد. والله ما تمشي. وعيالات برجالهم كيديوهم سير. والله ما تمشي. سير سير. بالحلو. تتأهل للفينال اختي المغرب. إذا تأهلت للفينال نديك. في الفينال نمشيو نتفرجوا. أما في حال هكا في إقصائيات وكذا يلا لا تفرج شي برا. بالحلوف كاع. تخسر الهضره والروينه والبلبالة وغادي تجبد. سامية راك مسموم بقات ساعة السن ديال العيالات سمعتيني والمعاطية ديال العيالات راجل اللي كيتعاطى مع العيالات ماشي راجل سامية والراجل اللي كيتعاطى مع العيالات ماشي راجل أنت قلتيها الراجل اللي كيتعاطى مع العيالات أنا ما كنتعاطاش مع العيالات واش اللي كدير دابا معايا؟ مع مرتي العيالات بوحدهم تنتعاطى مع مرتي كتبقى غادي تقد عليهم راه تيوريك واش غندير بالعيالات؟ تاسير أنا ما كنتعاطاش مع العيالات او ما كنتسوقش عاد نقول لك تعطى معايا حتى سميتي لي صافي دابا سير دابا سير خريمكو ودابا علاش كتبتي عليا بالسنين الحوايج دابا علاش كتبتي عليا ودابا علاش كتبتي عليا علاش شحال لك سودي وشي صنداله سميتي لابس دابا معول على تجري اي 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 سيدي معزمه وباغا تخرج تجري وباغا تغوج انت راه حامله خاصك تكمتي وتشدي التلفازه في الدار طريحي في الدار وتكرم نغوت نغوت ونحيح عرفتي هادي لاباس العالم ولا لاباس علينا المغرب قسما بالله هادشي اللي كنسمع اقسم بالله ديال كاس العالم والله حتى المغرب غيولي زاهي مالك حتى كلشي تتشوف عيالات كيشجعوا كيدعيو وهادي انا اللي كنشوف كنتفرج كنقين دعيت ونقول يا ربي يا ربي نجيك من الاخر سير سمع سمع انا غنمشي نتفرج صافي سير والله اسمعني ما تسمح لي والله ما غاتمشي اقسم بالله ما غاتمشي واش ماشي موش اقسم بالله ما غاتسمح لي وضحك ضحك مع شي قرده ما تضحكش معايا شوف بقى في الحال حيت ماشي راجل دير لي بحال هكا تلبسني وتقول لي في الاخر لا حشومه وعيب وعار لبستك وحشومه انا بالي علاش لبستك تمشي الكره ونوض قاعد تسير الحاله المدنيه تتوقف واش عرفتي علاش عايز لبستك طلع لي بها طلع ديك لاري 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 بها لا ما عندك وما درتش ليا انا مقلب ما جا مقلب بعد من نضيتها نقلب والله جا مقلب بحال انايا كاع والله العظيم على مرتي حيد عليا المقلب لا الزمر اللي كتقول لي والله جا مقلب وصافي حيد بعد ما نتي ساعه حيت ضحكتي معاك اقسم بالله والله ما غاتمشي تتفرجي معايا والله لا تفرجتي وبالحلوف والله حتى مقلبه ساميه وما تقلقيش مني واش قلقتي انا فيك زعما ساميه ما تقلقيش مني يا ساميه وصافي وانت عارفاني ساميه الناس كيخسروا الهضره وانا غنمر بكدا وصافي ساميه الناس كيخسروا الهضره تجي ليا مقلبي اه درت لك مقلب انا دابا طالع عليا الدم غتلومني غتقول لي علاش درتي بحال هكا سير والله وتلوحوا حتى غنتفاهم انا وياك صافي والله شغلوحه وحق المنبعه تاع محمد تغلعه وما تحلفيش الله ساميه ما تخشش تصبني شو رايك المغرب هي انا على الرايه انا مغربيه والله حتى المراه عندي مغربيه وحق الله ساميه ما تقلقيش مني راه درت لك مقلب وانت حد لي مقلب تنتردى به وصافي ساميه ما تقولش انت مريضه بشي مرض دابا علاش ما تدينيش انا بحالي بحال الناس كتقول لك نحس بالمغرب غتربح نحس بالمغرب ديما مغرب غتربح المغرب حنا بغينا ننزها وتحنا الصبليون راه زايده حنا العاقه وكتلعب المغرب تلعب في الصبليون بالله حتى غنربحوا الا ما ربحناهاش فيما تشوف هذه تقسمي بالله ساميه اقسم بالله ان شاء الله عرفتي علاش حيت حنا الاسود الاطلس والحمد لله هذا العام ديالنا هاد العام ديالنا سالينا ديما ولا ولاو غادي نخسرو ولاو المهم بعد المغاربة المهم بعد المغاربة داروا مجهود كاع مع المغرب من حنايا مع اللاعبين داروا مجهودهم مع طنزانيا تبارك الله عليهم صراحة سالينا المهم بعد وديما مغرب نزنا جوج جولات جوج جولات لا جولة نزنا جولة باقا لنا جولة جوج بقاو دابا ثلاثة لعبنا لعبوا اليوم ومارش غيلعبوا عاوتاني غيلعبوا ولا خسرنا اليوم راه ما غنعاودوش نلعبوا لا غنربحوا يا ربي يا ربي اللي كنتي كتسمعني يا ربي بغيت ان شاء الله نفرحوا والمغاربه كاملين يفرحوا والدول العربيه كلهم معانا يا ربي تفرحنا يا ربي وكاع المسلمين راه معانا الحمد لله وفيف لي ماروك فيف ماروكا فيف ماروكا فيف ماروكا فيف ماروكا ماشي ماروك ساك طلع لي الدنيا الله يحملك والله سامي والله خليك المهم الله يسد لك مقلبه سامي وانت عارف ما غنتي غنتفرج في الحومه انايا والله غنتفرج في الحومه برا وصافي ما تحمقينيش يا سامي او صافي طلع دابا داك لاري لا وما تقلقيش مني اقسم بالله راسك درت ما عندي ما ندير لك المهم راسك درت اقسم بالله العظيم يا خوشي الله يسمح لي منا وراه درت ليها مقلب انا راه عارف اني سامي ما نديرش القهوه حتى للفينال ان شاء الله الا ربحنا اليوم وربحنا الماتش الجاي وربحنا الماتش الجاي غنتالو للفينال
والله اختي صافي صافي بركه من الهضره صافي عاتق وصافي طالع لي الدم قطع سميتك.